بصوا يا بنات، انا هكلمكم عن الجهاز اللي سهل الرضاعه الطبيعيه وسهل حياتي انا شخصيا، وخلاني اقدر ان انا انزل بعد 20 يوم من الولاده واسيب بنتي في البيت وانزل الامتحانات. جهاز الشفط ده من الحاجات اللي سهل فعلا وحللي مشاكل كتيره جدا من اللي انا كنت بعاني منها. لان هو في هنا اصلا شاشه ديجيتال، فانت بتبقي شايفه كل حاجه انت بتعمليها اصلا في الجهاز، ودي ميزه حلوه جدا. انت ممكن تعملي شفط لبن اول حاجه، بعد كده مساج لو انت حابه انك تعملي مساج قبل يحفز اللبن وكده. وتالت حاجه اللي انا بستخدمه، اللي طول الوقت بستخدمه، يعني اللي هما الاتنين مع بعض، اللي هو مساج وشفط لبن في نفس الوقت. ده ما بيخلينيش احس باي الم، وبينجز معايا اسرع في موضوع البم وبيخلصني بسرعه. بياخد وقت من 10 دقايق لربع ساعه، مش اكتر من كده. وطبعا ده على حسب كميه اللبن اللي انت محتاجاه انك تخليها للبيبي وكده. هو 9 مستويات، فانت بتظبطي المستوى اللي انت حباه او اللي انت شايفه ان انت مريح بالنسبه لك. فانا بالنسبه لي انا بظبط على 7 أو 8 علشان ينجز معايا وقت. بالنسبه بقى لاكتر حاجه عجباني فيه، الصوت بتاعه مش واضح خالص، صوته خفيف. يعني مثلا لو شغلته قدامكم، هو فيه صوت ولكن قليل جدا. يعني لو انت قاعده في مكان وفيه صوت، انت مش هتلاحظي اصلا الصوت بتاع الجهاز. سامعين؟ كمان بيجي معاه الشاحن. الجهاز بدل بقى موضوع السلك والكهرباء وتضطري ان انت ترفعي هدومك، من اول ما وصلني انا ما شحنتوش غير مره واحده، ودلوقتي بقى موجود عندي بقاله 20 يوم. فيعني مره واحده شحنته، واحده بجد، يعني فارق معايا جدا جدا. بجد بنصح كل مامي، كل مامي، هيسهل عليكي حياتك جدا، هيخليكي تروحي وتيجي، وهيديكي مساحه ان انت تتحركي في كل حاجه انت عايزه تخرجي او عايزه تنزلي شغلك. او لو انت حتى مش بتفضلي ان انت ترضعي قدام حد، او لو بتضطري تنزلي اوقات كتيره في اليوم، يعني فالموضوع ده هيسهل عليكي جدا جدا. حتى لو بتخرجي مع البيبي، انتوا عارفين ان بعد كده اولادنا بقى بيضطروا مع الرضاعه الطبيعيه لما بيكبروا شويه بيبقى الموضوع رخم جدا. لو انت راكبه مواصلات، لو انت في الشارع، لو انت كده ومفيش مكان مناسب ان انت ترضعي ومعاكي الجهاز ده، فهو هيسهل عليكي كل ده. فبصراحه من الحاجات اللي انا شايفه ان كل جنيه بيدفع فيها هو بتاخديه 100%. يعني مش عارفه اقول لكم ايه، بس هو خلاني انزل الامتحانات، سهل عليا دنيتي. تعالى اكلمكم بقى عن محتويات الجهاز الاول، واقول لكم ايه المميزات اللي موجوده فيه. الجهاز بقى بيجي كده، بيبقى معاه الضمان بتاعه. كان ثبت الجهاز، تقدري ان انت تغسليه وتعقميه وكل حاجه بمنتهى السهوله. الجهاز يا بنات هو ده شكله صغير جدا، فانت تقدري ان انت تستخدميه بره البيت لو انت لابسه حاجه واسعه. طبعا لو انت لابسه حاجه ضيقه هيكون الموضوع صعب، لانه هيبقى باين. يعني هو اقل من حجم الايد كده. كل حاجه فيه بتتفك وبتتغسل، وهو او بتتغسل وبتتعقم. يعني كل حاجه فيه سيليكون. الجهاز، كل الجهاز سيليكون اصلا وبلاستيك. يعني دي بيبقى فيها اللبن، وبغسلها واعقمها كل مره بستخدمها. وتقدري ان انت تفكي الجهاز كله. الجهاز القطعه دي الوحيده اللي ما بيجيش عليها ميه، اما بقيه الجهاز كله فهتلاقيه سيليكون كده وبلاستيك، فتقدري ان انت تغسليه وتعقميه وتهتمي بالحاجات دي بمنتهى السهوله. بيجي بقى القطعه دي عشان لو انت حبيتي انك تثبتي الجهاز وتتحركي في البيت براحتك، تعملي شغل البيت. ده المقاس الكبير وده المقاس الصغير، فتقدري ان انت تستخدميه. انا حرفيا بستخدمه اصلا باللي موجوده فيه، اللي هي دي. فتقدري ان انت تحطي ده كده وتستخدميها مع الجهاز. اخر حاجه بتيجي مع الجهاز قطعه غيار، اللي هي الجزء ده اللي هو اصلا بيبقى ثابت هنا في الجهاز. واخر حاجه اللي هو الجزء ده، عشان لو حبيتي انك انت تحتفظي باللبن، بدل يعني مثلا لو انت يعني انا كنت ساعات بضطر ان انا اقعد 6 ساعات، فكنت بضطر ان انا اسيب اكتر من ببرونه وكده، فكنت بحط ببرونه في التلاجة، وكنت بملي الجزء ده وبرده بحطه في التلاجة لحد ما بنتي تحتاج، فهم كانوا بيحطوا لها اللبن اللي موجود هنا. كلمتكم عن الجهاز بكل تفاصيله. وبس كده، لكل مامي بجد بتفكر ان هي تشتري جهاز شفط اللبن، برشح لك ده على ضمانتي، ومتاكده ان انت لما تجيبيه هتدعي لي، انا متاكده. لان هو فعلا فعلا انا لما شفت عنه ريفيوهات ودخلت جبته، انا فعلا
يعني بادعي للناس اللي عملت عنه ريفيو وعرفوني على الجهاز ده، فعشان كده حبيت ان انا اشارك معاكم تجربتي مع الجهاز. بجد الجهاز ده تحفه جدا يا بنات، هاتوه على ضمانتي، هيعجبكم جدا جدا وهيسهل عليكم الرضاعه الطبيعيه وهيخليكم كده مرتاحين نفسيا وانتوا بترضعوا رضاعه طبيعيه. بالنسبه للمامي اللي هيحبوا يجيبوا الجهاز هعمل لكم منشن للبيج اللي انا جايبه من عندهم الجهاز، وهحط لكم اللينك بتاعهم على الفيسبوك وعلى الانستجرام تحت في صندوق الوصف يا بنات. بس كده، باي.